عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ احنا قناة ست البيت، زي ما وعدناكم كل شوية بنعمل وصفة جديدة. فالنهارده هنعمل لكم زبادي للسحور. الوقت لسه بدري، فهي بتقعد 4 ساعات، الساعة 9 اهي و9 وي، ممكن على السحور ان شاء الله تلاقيها اتعمل. ده كيلو لبن غليناه وبقى دافي. بصوا لازم تحطوا صباعكم كده دافي، كده دافي خالص اهو. بتحطي عليه كوباية زبادي. انا عشان كنت عاملة قبل كده زبادي بخليها عندي كوبايه، لكن انت لو عايزه تبقى اول مره هتجيبي كوبايه زبادي بلدي من اي واحد بتاع لبن، بتحطيها عليه، بتقلبي كده، بنقلب الوش كده جواها اهو، وبعدين ننزل بكوبايه الزبادي اهي. بصوا الزبادي حتى اللي انا كنت عاملاه جميل جدا. ونقلب، شوف هيتقلب. هي لو كلكع معاكي هتبقي عامله بالشبكه، وتكوني مسخنه الفرن ومسخناه جامد وطفياه عشان هو ما بيعملش اكتر من كده. ولسه فيه قطع. الفرن سخن جامد وتطفيه، وبعدين تروحي غاليه ميه على قد مقدار براد او غلايه زي ما عندك الكتل، بتغليها وتحطيها في اي مكان تكوني انت مش عايزاه، صينيه، قارب، كسرونه، وتروحي محضره الكوبايات اللي انت هتعمليها، وتروحي اهي كده دابت خالص اهي، داب. هو ده المقدار بتاعنا، يبقى كيلو لبن مغلي ويكون دافي، وكوبايه لبن زبادي من عندك، او تكون عندك انت عاملاها، او زبادي شارياه من بره، وتكوني محضره الكوبايات والكسرونه فيها. ادي الكسرونه عندي اهي، هحط فيها الكوبايات. ممكن تجيلك 6 كوبايات او 7 حسب ما بتيجي، بس اخر كوبايه ما تاكليهاش، خليها هي تكون خميره الزبادي دي. اهي كده احنا عملنا ادول 6، وادي الكوبايه الاخيره 7، وهنبتدي ندلق ده. بسم الله الرحمن الرحيم. بصي ده الزبادي، نحط فيه هنا كده. حبايبي تجوم 7 هم، ممكن تكوني بتقصري بس من ديت، يعني ممكن تقللي من الكوبايه عشان ما يبقاش واحده زايده وواحده ناقصه اهي، واحده كده واهي، عشان يبقوا كلهم قد بعض. هنعمل ايه بقى؟ احنا خلصنا الفرن مطفي والميه سخنه اهي. بصوا بسم الله الرحمن الرحيم. ميه مغليه عشان هي دي مع سخونيه الفرن، هي دي اللي هتعمل الزبادي. تطلعيه تاكليه على طول، تحطيه في التلاجة شويه زي ما انت عايزه. هو المفروض 4 ساعات، ياخد منك 4 ساعات بالظبط. وده كده الزبادي بتاعنا، هنحطه في الفرن السخن ونحط عليه فوطه. عشان سخنه قوي بنروح حاطين على طول كده اهي فوطه، ونروح حاطينه في الفرن ونسيبه، محدش ولا يفتح الفرن عليه ولا اي حاجه. نفتح كده الفرن لانه سخن اهو. السلام عليكم، لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله.